أهلا وسهلا بحضراتكم في حلقة جديدة من عالم تاني. النهاردة هنتكلم ليه 17 مايو يوم مهم في حياة المراوغة، وليه بيحتفلوا بيه، وليه بيلبسوا لبس خاص جدا، وليه بيلبسوا البوناد اللي هو سعره خيالي. يعني البوناد ممكن يوصل 30,000 كورونا. ايه سبب الولاء الشديد جدا ليوم الاحتفال ده؟ هقول لكم، وهنشوف فيلم ازاي المراوغة بتحتفل بعد الفضل. اهلا وسهلا بحضراتكم مرة تانية. وحكاية 17 مايو 1814 بدأت من سنة 1813 حقيقة، لما كانت النرويج خاضعة أو تبع الدنمارك، وكانت النرويج والدنمارك في تحالف مع نابليون والحروب النابليونية اللي انتهت بهزيمة 1813 للحلفاء لفرنسا، ومنهم طبعا الدنمارك والنرويج. ابتدت انجلترا تفرض واقع جديد على المنطقة وتخلي النرويج تابعة لمملكة السويد اللي هي كانت حليفة لانجلترا. النرويج من معرفتي لشخصيتهم صعب تفرض عليهم احتلال، وبالتالي اجتمعوا ورفضوا الشروط الإنجليزية، رغم ان النرويج في الوقت ده ما كانتش دولة غنية ولا ليها جيش قوي. كانت صحيح هم أحفاد الفايكنج وكانوا سادة بحر الشمال، إلا أنه الوضع اتغير مع الحالة الاقتصادية اللي موجودة في أوروبا. في الوقت ده 10 أبريل ابتدت النرويج يكتبوا الدستور بتاعهم مستوحى من الولايات المتحدة الأمريكية ومن أفكار الثورة الفرنسية، وكان في بيعتبروه دستور ليبرالي وديمقراطي وفي حرية تعبير اللي هم بيؤمنوا بيها. ملك السويد ما حبش الوضع ده، وابتدى يفكر ان يتدخل عسكريا، وفعلا حصل معركتين شعر فيهم ملك السويد ان التكلفة هتكون عالية جدا لو استمر في الحل العسكري، وبالتالي أجبر على ترابيزة المفاوضات في موس إن هو يعترف بالدستور النرويجي ويقول لهم احتفظوا بالدستور بتاعكم، ويكون شبه استقلال للنرويج على أساس إن يكونوا دولتين، لكن السياسة الخارجية هتكون في إيد السويد. النرويج طبعا كريستيان فريدريك الملك في الوقت ده تنازل عن سلطاته للبرلمان، اللي أعاد انتخاب ملك جديد اللي هو تشارلز الثالث. لاحظوا ان النرويج اختاروا الملك بتاعهم، وده كان غريب في الوقت ده في اوروبا. بعد كده النرويج فضلوا يحاولوا اكتر لغاية سنة 1905 لما اعلنوا الاستقلال بتاعهم تماما عن السويد، واختاروا الامير كارل اللي هو اصوله دنماركية ولكن متزوج من اميرة انجليزية في نفس الوقت. فده كان فيه ذكاء في الاختيار ان هم يضمنوا دعم كمان انجلترا في هذه الواقعة. النرويج قالوا لا بعد كده لما جت الحروب الألمانية او النازية على النرويج، والحقيقة دفعوا ثمن للموضوع ده. انما ده يعرفنا ليه النرويج بيقدسوا اليوم اللي كانوا مستعدين يبذلوا ارواحهم عشانه، واللي بيصير الفرح من المنظر اللي بتشوف المدارس الثانوية والطلبة وهم بيلبسوا لبس خاص اسمه الروس، الاحتفال، وان الناس واقفة على الصفين. انا طبعا للأسف الشديد ممكن بكرة يكون يوم مختلف 17 مايو 2020 بسبب الكورونا، انما معانا ذكريات هعرضها على حضراتكم لغاية ما اشوفكم في فيلم تاني وقصة تانية. يا رب الفيديو يكون عجبكم. باي باي.
telephone. Early in the morning, paper case closed. In my time to shine. My time to shine. In my time to shine.